صباح النور، صباح الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اهلا وسهلا، كي صبحتوا؟ يلا راح نبدا parce que راني خارجه ويستناو فيا، لازم préparation. واش خصك دحدوحي دحدوحه؟ يلا كثروا لنا الجم جم جم جمو، يلا جمجموا مع الصباح. يلا وين نحكمكم في الدورة خلاص حبيبي. نوجد les salades. شحال ندير؟ زوج تباس. رانا شحال رانا وعندنا ضيف جديد اليوم. رانا 7. شحال لازم ندير من تبسي تاع السلطة؟ ندير 1 2. راني راح ندير shopping، راح نكمل نقل القضيان ديالي، راح نقضي parce que نديرو الفطور. يلا انا ما عنديش الوقت بزاف، استناو حاجة الاولى ن préparer نجيكم عندي هنا. يلا المهتمات صحاب الطياب، يلا يلا نجيبو لهنا نخدمو كيف كيف. نجيبو les assiettes، ندير 2 تباسات على ال salade ونستعمل معليش يكونوا cassés ب la couleur noire. هيا كونوا تلمو partage. هيا نديرو les salades. يلا يلا البنات ديروا maximum de partage le live. نوجد الحاجة الاولى ومن بعد تشوفوا فطورنا واش راح يكون اليوم. نبداو الحاجة الاولى كما قلت لكم، ميمتي تموت على salade، وضيف واحد اخر ثاني يموت على les salades. هادي نخليها لنا نصيره جلسه. يلا طلعونا ال live ن préparer دوك les salades. ما باش لا ندير جابي ربي ندير 3 باش نخلي الواحد ميمتي لليل العشاء، parce que من بعد يكون عندنا programme. وميمتي بزاف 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 تحب la salade. هادي قعدة l'avocat، شحال نفرح كي يكون مطيب وكاع. نحس القضيان اللي شريتو، نحس القضيان اللي شريتو ما راحش فيه باطل. ندير 4 حبات بيض باش نديرهم في la salade تاعي. كاسرونه، يلا كاسرونه رواحي. يلا merci beaucoup اللي بعثت les étoiles، merci. ما فيه فايده تاع الرقص الشرقي اليوم. يلا وعندنا السردين دوك نفرسيه بالدرسه، ندير له الدرسه بصح لازم نستنى نوجدو هنا. ومن بعد السردين تاعنا نوجدو هنا، ومن بعد نديرو له الدرسه تاعو باش تكون واجدة direct للقليان. البيض راني حطيته يغلي. Oui, pour une salade, ma chérie, oui, صحاب négatif, bonjour. Mais ça fait longtemps qu'il fait jour, mes pupuces. راكو خالصين على العام اختي، راكي خالصة على العام باش يوك يوك يوك، راكي خالصة على العام باش تنوضي تحطي زوج كلمات صبر يدي قلبك اختي باش يرزقك ربي، parce que كلامك لا يأثر ولا يأخر. حنا مطيبين ومطيبين وعندنا محتوى ولالاتك اختي. يوك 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 على الباطل، كان غيرك اشطر اختي. يلا نزلي النظام لا قدرتي. يلا نوجدو هاك، خليه يتحمحم مليح. voilà نخلو الدرسه تاعو من بعد يندار هكذا يا يما ويتقلى. alors نحط هادو هنا، والحاجة الوحيدة اللي ما نحبهاش هي كثرة الوزن. جاب ربنا نحب نقطع les tomates، نحبهم هاك، نستعمل هاد الطوماط. يا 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 لا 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 لا، حبك في قلبي ديما إلى يوم الدين، حبك ديما وبينهم العالمين، يا العاصمة. معليش اختي، يلا كاين اللي يسهروا الليالي، سهر الليالي سهر الليالي سهر الليالي، طير النعس من خيالي. كو خالصين عاشورا بابا. وخالصين l'Algérie يا الميمة يا المنامور في العادة، ما نوصيك يا خا حبيبي عيني، ويبقى الأمل ويبقى الأمل. نوجد les salades والنف. يا سلام على حبي وحبي، هوبا زهري ومكتوب لي احبك. نشللها يو اليوم شحال من بواطه راح نليكيديها. يو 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 يا تبرادي يا تبرادي. يا تبرادي، قولوا لي لا منا راكو خير. اشتراكي طيبي مازال طياب. دوكا je prépare les salades، هما اكثر شي مرغوبين في الدنيا. نوجد deux plats تاع la salade. كنا عدين وغطاها هي دلالي هي نانا، يا حي علي وها حي عليا دندونيا. انا حكايتي هذيك الغنية تاع لازم تغنوها، لا جايز غالو لا ماني لا مان، حبوا يصغاروا لا مان يا لا مان. او طيبة بزاف les tomates هادي، لو كان نولو تقول لك نموت ما نديرش بيها. Les tomates. على العام فرحانة اختي، انا على العام فرحانة الحمد لله. دوك نوريكم les lives تاع العام اللي فات ما تامنيش. يلا البنات beaucoup de partage. يلا يلا البنات beaucoup de partage. يلا يلا ناس الخير، يلا يلا beaucoup de partage. يلا يلا تجي نصيره برك marché ونزيدو نديرو ال deuxième live. يلا تاع طياب، يلا اليوم ما تفراش. يلا الحباب الغاليين، يلا يا سلام على راكي تباني عجوزه. oui العجايز غيرو لا ماني لا مان. عجوزه ونحبك ماما، عجوزه ونبغيك، يا ونموت عليك. ما ندخل قبل يا اختي، واش فيك فازو، واش فيك فازو l'avocat ما فديري عليا فازو. كيفاش فازو؟ فازو l'avocat رحتي لحيتي لها واسمو قبل فازو. Qu'est-ce qui se passe؟ رحتي نقشرتيها فازو قبل ما تحي العظم فازو. حبيبة قلبي مهتماتي انا، يا حبيبة قلبي انا، ربي يخليلي ياكم يا مهتماتي. ندير لهم les salades هما الصح. شوفي كي توجدي ال salade وبعد كلشي يجي موراه. هاو هاو هاو، هاي ليك هاي ليك. قال لك ال salade تاعي، قال لك نصيره حبت تدوك حنت يدي يا اختي، لا تحصلي يا اختي والله غير حليم غير يحصل فيك، هو بداك حنت يديا. هاو دوقي واش تحبي اختي، انا المهم يا نصيره ديري لي طاجين زيتون. ها يا نصيره، ها يا نصيره، والطاجين زيتون اللي تسنى فيه فازو يا نصيره. قولوا لها يا البنات تقرا في les messages. قولها نصيره ديري لنا طاجين زيتون الابيض تاعك الواعر. هيا قولها نصيره تعيشوا. نصيره طاجين زيتون كاشها. انا كنت بايته معاهم وعندنا ضيف جديد اليوم، على بها دخلت نجري الدار دوك النف. عندنا ضيف جديد معانا. هيا قولوا شكون هو الضيف الجديد اللي هو معايا. تعلموا نحلكم كيفاش تحلوا البوايط تاع الزيت والخوخ. يا دلالي ما سمعتوش قال لك صحاب المحتوى ولاو يحبوا يطلعوا بالفضايح؟ سمعتوا بها؟ قال لكم صحاب المحتوى ما خرجتش علينا حد ما خير من حد، صحاب الفضايح هم يخلصوا مليح. قال لك صاحبة المحتوى لازم كل وحده تخرج فضيحة، بصح انا شبعوني، انا بلا ما نتفاهم معاهم الفضايح يجوا وحدهم، بصح ما اخر همي. قال لك صحاب المحتوى قالوا لك ما كاش منها هذه، حد ما خير من حد، لازم نطلعوا حنايا. دوكا كي نزيد البيض ماما نخلي بلاصة تاع البيض. هازو هازو راس يماك غير ديري بلاصة تاع البيض. هازو نقصي شوية بصل، صح الضيف اللي جاي اليوم يحب البصل، نقصي شوية بصل. فازو نقصي شوية بصل. فازو يا لا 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 شتو الحواشي انا واش ندير لهم هاك. الوسطاني توجور يقعد قلب الدفاع يقول لك شوفوا الحواشي واش ندير لهم انا، تاع l'avocat تاع البصل. الحواشي toujours نحوهم ونبلعوهم في la salade. الحواشي نكبروا بيهم، صح الراس اللي دخلاني toujours نبلعونا اقسم بالله. Alors نزيدو deuxième assiette، من بعد نطاكيو direct درسه تاع السردين. وما كذا داخل العشية عو راحت عليه. هاني شريت الروجي البارح وكلا منو زوج غش غشاش غشاش، راح مسلي الروجي في الليل وطيب منه، راحت عليه. ها راح يجيب الضيف اللي جا اليوم. طوماطيش جبتها يابسة، الله الله، بصح عندها يومين. بعدين بعد نخليها في الليل. في الليل لا درنا la salade، دوك نلم هادو كاع نخليهم une salade rapide في الليل. سما ما نكثرش، راني غير نعمر فيهم. هادي عمرتها، alors نزيد نربح une salade واحدة اخرى، هادي نربحها. هوبا صار الليالي، صار الليالي. البصل محبوب. تيمو يس. ماشي كيف كيف اختي، حنا رانا vacances، ميمتي راهي عندي ورانا groupات خارجين، واليوم الحد c'est le week-end. Alors il faut حنا عودتنا ميمتنا كي نوضو يكونوا عندنا ضياف، يكونوا عندنا شي، نوضو نوجدو مع الصباح. انتي هذا وين نوضتي، هذا وين شربتي القهوة، هذاك الشيء شغلك. كل حاجة في هاد le monde كل وحده تمثل نفسها. انا راني نمثل نفسي في صحتي، ما قلت لك حكايتك وروحي. Mais I don't care. انا في هاد الصفحة راني نحكي لك على فازو، مانيش نحكي لك على انتي واش راح ديري. I don't care فيك، تضلين متابعه اختي، نقادرك نعزك، بصح نوضتي دوك ولا نوضتي العام الجاي ولا ما تاكليش دوك ولا راكي ريجيم، هادشي اخر همي. انا نعطي روتين حياتي كي يكونوا عندي ضياف جايين، نوض صباح ربي وفي الليل تكون دارت salade de fruits ونديرها التاوي، بصح on est en vacances وندبروا راسنا. هاو نديرو en vacances ونعجبوكم. خو جاي تحكي لي هذا وين نضنا، هذا وين استقام، 5 3 شهور بين 14. دخلني في كلام قليلة أدب، تعاطي وتساطي، ومن الصباح وانتي تكتبي فيها، ومن الصباح وانتي تكتبي. واش دخلني فيك؟ ومن الصباح وانتي تكتبي فيها. اختي، هاو نسيت الخيار، قريبا نسيت، توخدت في الخيار. هيا رنكي عليا نوجد les salades تاعي. هاوي كان جا عو وجا ضيف معاه، والعام اللي فات في نفس الوقت جا ضيف، ودرت معكم ال dorade ودرت معكم كلش، ودوكم بعد ندير. ها اختي، ها من التبسيطه تاع هادي درتها شابه خير، parce que درت الوسيم au milieu. دوك ندير لهم غير البيض. ماشي تهنيه اختي خياتي، ماشي تهنيه، تهني les salades، ماشي هي احلى شي في الدنيا. عمري يا عمري، واش راكم؟ نروح بعد نعطيها بشباك اختي في لابيس برق في خاطركم اختي. ناس الفيسبوك والقعده الزينة، قال لكم نموت عليكم، رامي في الغيبية تيمو. تيمو هيا روح وليدي يلا. نستناو البيض يطيب. عباكم ما نقدرش ندير parce que نصيرة دوك تجيب لي واحد الدروسي، الله برك تفكر على بالكم انا جاب لي ربي والله ما راح نديرها، دوك ندير من عندي. لا لا عندي، ما عندي ما ندبيك نصيرة الدروسي تاعك، هيا ندير من عندي. دي ماشي كيما تاع الانجليز، تاع الانجليز تنحي طفي من تبرد من هادي تعيي شوية اخو. ماشي يا اخو، صافي شوية اخو. البنات على بالكم وين راكم؟ على بالكم وين راكم؟ اقسم بالله ما على بالكم وين راكم. قولوا وين راكم دوكا. راكم في الفريجيدير، سخن لي التليفون على جال la température تاع الفورنو. يا وختي يا وختي، انا نغسل وندير يا جدكم. سخن لي التليفون من la température تاع الوسمو. مزية دخلتو، راكو في الفريجيدير، اقسم بالله راكو في الفريجيدير باش يبرد لي. استناو يبرد لي التليفون، استناو يبرد لي التليفون. حطيته قدام الفورنو، سخن التليفون. طلعونا live يا وختي يا بركة، اني تقلقت بركة. روح تقعد لهيك we going. استناو تبردوا شويه، استناو. استنى الزيتون هذا هاي. صايب حق الله العظيم غير سخن التليفون وخدا. راكم في الفريجيدير، حطينا قدام دلاعه. اقسم بالله يا اختي هاكو تشربوا كازوز. واش تشربوا كازوز ولا تشربوا تاكلوا الدلاع ولا البطيخ؟ هيا واش تضيفوا اليوم؟ ولا حبيتوا نعطيكم الشوكولا؟ ها كاين الشيكولا اختي، والله غير كاين الخير. واش تاكلوا؟ نضيفكم كيما تحبوا. راني هنا ها والله غير تحاسبكم. وتحبوا الشيكولا صغيرة هاي لي يا اختي، والله غير تحاسبكم اختي. ها ورا السبابة غير راكو في الفريجيدير. اهبوله انتي يا اختي، اهبوله انتي يا مصدق يا اختي، انني بعيدة عليك. الله يبعدني عليك برد السما على الارض. والله غير ناكل بطايا اخت بلاصتكم. ها اختي يا اختي شهيت لي. ها اخت هذا تاع ميمتي تموت عليه fraise، شريتو لها fraise. انا واش ناكل؟ ناكل تاع تيمو. ما نحبش كاطو، ما نحبش كاطو، انا نحب les fruits. اقسم بالله راكم في الفريجيدير. ها ما نزيدش نحطو قدام الفورنو. سخن لي التليفون لقيت هذيك تاع température. اقسم بالله وخده. استنى نهربكم منها ما قعدوا عاقلين. يا وختي واش درت؟ عندي اسمو تاع دوك ندير الدرسه ومن بعد نروحو نجيبو الطياب اللي راح نطيبوه. كاين الحوت بصح ما حاش ناكلو غير الحوت اليوم. ميمتي ما تحملش ريحه الحوت، تهبل من الحوت. Alors automatiquement ما حاش تكون فطورنا، ما حاش يكون غير الحوت. كل حاجة نحطها نعاود نلقاها في بلاصتها. العام اللي فات خليت القواسم تاع الملح هاو كي رحت شريت هاك sachet نخبيها. هكذا الزيتون يا اختي، يا اختي لو كان ما ديريش، شكون اللي كيما انا كون ما ديرش الزيتون الكحل ما يحلالهاش اختي، ما نقدرش. خصنا نديرو البيض ونغسل هاد الزمر اختي من بعد ساهل. عباكم راني نغسل في المواعين هنا، شوفوا باش تعرفوا، شوفوا كيفاش عندي مرض الله غالب. ها باش تعرفوا الحقيقة تاع الانجليز. ها شوفوا، شوفوا واش ندير. ها شوفوا كيفاش ن liquider تاع المواعين. انا عامله دمي سخون، هذيك تاع واسمو شللي وحطيها. شوفوا شوفوا كيفاش دمي سخون. ها دوكا دوشتكم impossible راحت الكاميرا الله يخرجها. اوه الله العين العين علينا حق لا اله الا الله. رميت الصابون على الخفا يا الله. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. رميت الصابون على الوسمو. شوف شوف الله ملي نحطوها لي طفش في الدنيا كاع بالماء. يا خويا ديري الصابون اللي عايشه مع عجوزتها يا حليل. Bonjour فازو، bonjour عمري. يو les messages قرب عليهم الصابون. شوفوا هاي ليك j'aime pas اختي دمي سخون. ها ما نقدرش. Oui اختي حد ما خير من حد. هو مازال température. كنت حابة نجيبكم هنا en face باش توحدوا لهيك، بصح ما حشي هنا ما تبردش بالخف، هنا مازال température. كنت حابة نخليكم باش تقعدوا توقبوا من هيك. دا يا عمري قولي والله اختي ما عنديش الوقت. حسين راح يجيب ضيف عزيز، هذوك الضيف العزيز اللي يهموه، اما نتوما اخر همه، نتوما على العام على العام هاضرين، على العام دايرين، على العام يا اختي. سنقول بيض، شوفي عندي الروجي وعندي حبيبات برك نصيره حبيت تاكلهم بالدرسه. alors نحط الروجي هكذا، دوك نروح نزيد نجيب les crevettes. راحت عليه، شريت كيلو ونص او كلا زوج حبيبات قد الدنيا، راحت عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعتوا الرعد؟ سمعتوا الرعد؟ بصح من بعد خلاص غدوه تولي 30. يا دلالي يا اختي بالك هنا نروح، parce que هنا راني شغل بعدا برشلونة فالسوق ما راكيش مع اختي. هذيك كانت حكايتها قطوطه، بصح دوك ما نضمن لكمش parce que ال voyage تاع برشلونة والله ما بيش كاع كيش نقابلكم vraiment، تولوا تقولوا تاع الصح الشيب والعيب. والله العظيم غير من دوك راني بديت نحس بالدوخه وحابة نقية، والله انا كل دقيقة راني غير les vomissements من ال voyage تاع برشلونة. والله ما نضمن لكم اختي، مع الاولى طمع ميدوكا حق الله غير فيها louche. والله راني غلبت ما رانيش مليحة كاع من ال voyage تاع برشلونة. هاد الخطرة نولي نهضر بلي تباتات. مع الاول انا ما قلت والو درتو، بصح هاد الخطرة راني شمتها. الشهر العسل تاع برشلونة فيه إنا ورا السيما العزيزة الشيب والعيب اختي. انا نقول له كبرتك والله غير عوحد اقسم بالله. حبيبتي الله علاش يا اختي تفتح اللي دخل شي يصدق من بعد ساهل. انا عامله هكذا اختي، عامله هكذا، انت حكي هكذا وقت السريع هكذا اختي، ما عجبكش الحال وحده ما تواسيش وخرجي. حنا نهضروا حاجات عاديين، انا ما هضرت والو اختي. خرجتوني كيفاش نحب ناكل بزاف grave. نصيبك حلي خويا يا اختي، moi j'ai rien dit. Oh là là يا يما الدنيا حومان اختي. نساهج وصبوله لي برتي يا اختي، واش بك انت ياو؟ اختي نحس بالسخانه بزاف اختي، مانيش مليحة. او لو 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 زيدو السلطة الثانية. يا ليلي اختي حنايا vérité انا عجوزتي قلشتني اختي، شحال تقلش. الناس غير تقلش حياتي غير ب les courses، عندهم شهر هما هنا. انا يا اختي رحت جوزت اختي vacances عفستها لهم، قلت لهم نجي لو دوزو، عفستها لهم اختي. رحت لبرشلونه، كيد النساء واعر. قلت لهم السبقوا واني نحكم حق هاد العهد. Normalement le 12 نكون هنا. نموت على الواجب والحب والعائلي وكاع. دلعتني عجوزتي، الله قلشتني. قلت نروح نريح اختي سمانه واحدة اخرى، housekeeping، l'hôtel، نطلع ال chambre النقية، نروح نفطر، نروح ناكل برا. يوخو نجي لهنا نصيره للسواق غير القضيه. نروح نتلاقاها ان شاء الله في سبتمبر في الجزائر. انت ما تعفساليش كاع، ما راحش نتوحشها. كل ما تحب تروح تقضي تروح وحدها. نقول لها مشي مشي، روحي تقضي وحدك، تموتي على الحوانت، مشي مشي ليا. لا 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 لا، اهضروا طيحوا سبوا كل ما تحبوا. كل عريان يوم اغلق الباب، كل عريان ولا عريانه تمثل نفسها. قليلا ادب قليلا ذوق. Celle sur le sable, les yeux dans l'eau. Mon rêve était trop beau, l'été qui s'achève, tu partiras. الحاجة الوحيدة اللي ما نكرههاش هي ريحة الثوم. سخنتو حطيتكم في الفريجيدة. الحاجة الاخرى اللي نديرها نقيتو باش تجيها سهلة دير صراصيره سماطه بعد عيب، malgré بلي انا اللي نضيفها ماشي هي، mais معليش انا اللي جيت الاخرى فيهم. شكون نضيفها انا؟ هما شهر هما هنا يدورو. نصيرة ما تحبش الحومه بين يدهم بزاف. شحال هايلة التوم، تحب les grandes، تموت على الدشور وهذوك. لا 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 لا. كاين حاجة وحده اللي نسلكها برك، هي هاد الوسمو ندرس لهم دوك الثوم باش يدخل الريحة فيه، ونعاود نرجعو للفريجيدير باش يجي بنين. mais الدرسه تاع الاخر اللي تأنق هي ديرها. اسمعي اللي صار، قالت لي سمعتي واش سمعتي اللي صار، استنتك نستعرف بالغلطان، كرهتو مليت يا اختي وليلي. شكون اللي تحب محمد لامين؟ ما سمعتوش قال لك محمد لامين ولا ايمان؟ يعني كل شيء ممكن في بلادي اختي، اللي يحب يهضر العام طويل. محمد لامين تاع انتي هانيه ما انتي لامان، ولا طول الليل سهران عليك ما يجيني ناس. من جميع وحده كانت تحب بكري سمعت هاد الغنية، سهرة عليك اني خلي لا لا انتي هانيه. Alors محمد لامين اللي كان يسهرنا سهر الليالي ديالكم تاع دوك ولا ايمان اختي. كل شيء ممكن في بلادي، يعني انت اللي جبدك يهضر عليك تاع مليون خلاص. مالا انا عمري ما هضرت على واحد، حد الله بيني وبينهم. العام طويل وهما يهضروا. قال لك محمد لامين ولا امام، والله غير هكذا قالوا لي. تلاقيتو في وهران 2012، في وهران 2012 كنا نفطروا في شيراتون، حق الله كان هما واحد ال groupe اقسم بالله والنعمة. شفتو بالجلابه قتلتيني والله. قال لك محمد لامين ولا امام، انت يعني اخ شحال كنت نحب هذيك الغنية. اختي نساي اللي صار، قلت له ما ننسى ما والو وسامحيني. اظلمتك، نستعرف بالغلطه برسمه، ما تستعرف بالغلطه حتى انا مدك. كرهت ومليت يا ختي وليلي. وين راح عمك عو سفيان les hommes؟ راح يجيب الله انسان عزيز علينا من المطار، عزيز عليا سيدي اللي عزيز عليا. يا لا لا، هذه في خاطرك سفيان خو، انت محترم خو عمو عو. انا راح يجيب دوك من بعد نقول لكم شكون راح يجيب، نص البنات على بالهم. اي راسك خرجي اختي، انا رقدت بيا جوزت الله دوك نولي نطلق. تيمو اروح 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 برا. كل اي ما نخليك وحدك، اجري قدامي يا خو les balcons. يما يا يما على وليدي les balcons، يا يما هاني وريضه بيه، يا يما غير نسمع صوتو غير نهبل، يا يما على وليدي بعيد الشر يا ربي. عزيز عليا كيما تحبي اختي، كيما تخبي، انا عندي ناس يا اختي. انتي هضري العام طويلة طويلة، هضري انا عندي ناس وعندي احبابي، انا لست متمرده كيما نتوما. كاين نساء ما في السوشيال ميديا قليلات ادب وقليطات وتموتوا عليهم. انا malgré ندير طوايش، mais يا اختي عاصميه حره وطوايشيه اختي. خصنا نمسح ما نحملش ولا لا les salades وجدو. بصح شنو الحاجة الوحيدة الدرسه مستحيل تاع هادو نخليها، لازم هنا نحك. يا اختي la taille، يا اختي انا راجلي يا اختي في عمرو 52 يموت عليا، لما ندير la taille ندير لك لي كان الحمد لله اختي. يا راجلي ما يقعدش ينوم يقعد يشوف فيك هكذا، ويا راكي تعرفي راكي شتي بعينك. la taille خليتها لك حنونتي ancienne handballeuse، شطحنا ورمينا البحال نتاع هاد la taille اللي كي تحكي عليها مساكن. دراهمكم كاع راحت في la taille وما عندكمش الزهر، قرعه ريحه ما يشريها لكش. وصحاب la taille كاين بزاف برا اختي، دوك ولاو يحبسوا المعمره المعبزه. المعمره يا اختي الواحد ياخذ راحته معاها، تمشي ندبك نرجعي طوا olive بعيد الشر يا ربي olive. ايوا خصك Popeye. ومن بعد انا نحيت olive كيفاش كانت تقدر على Popeye. اخرج الماشي تاع مولاي قد بابي شاونا عجبك اختي. تشوفي les parfums كي نولي نروح نشري les parfums. اهبط لو كان ما نحبسلكش قلبك ليلة كي ليك وتهضروا المهتمات انتو فوق راسي. بصح نتوما كي نبداكو تحوسوا على la taille، كي نولي نشري les parfums بالخمس قراع وست قراع ونهبط لكم نخليكم تكرهوا اسم مرا. التما تفهمي، التما قاعد يحوسي على la taille العام كاع. ولا كي نروح نشري les shampoings تاعي وتشوفي شحال نخلصهم، التما نخلي لك تكرهي تقولي انا مرا. شوفي لالاتك علاش عندها الزهر، شوفي لالاتك علاش عندها الزهر، يا راح تندبحي عليه. شوفي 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 واش جبتهم من الجزائر، جاوني من مغنيه. هادو بعثتهم لي بنت اختي. كل حاجة عندها حل اختي. دوك تشوفوا بعد كيفاش ندوزن، والله ما نخليهم الناصرة وسخن فيا الدم، ها وسخن فيا الدم. شوفي لالاتك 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 و maison de vacances، لالاتك اختي و maison de vacances، لالاتك اختي. هادو جاوني من مغنيه. مليك اختي كي جوهم الفلفل، الفلفل دري اختي اختي الفلفل. لا لا القرنفل هذا déjà دوك نضرب القرنفل. الله الله، فلفل احمر يا ما شاء الله يا اختي. maison de vacances ولا عجبك عمري؟ شلايد وجدو. دوك نقشر معاكم البطاطا ونحطها، وكي نخرجو نروحو نجيبو غير ميمتي الحيمه وكاع. لازم دير لي نصيره طاجين زيتون اليوم ولا تصراحه. شوفي نقصت عليها كاع راح تتبرمل. هاني درتهم، والسلطات هاني درتهم، ودوكا ندرس الاخر وراسي ما غير ندير ان في اختي والله غير نديرو درس درس. اختي ما نستناهاش يا اختي. دوك اروح لهنا، اروح لهنا خو. انا هكذا نجوز معكم تربحوا غير في العيب. اسمعوا المهتمات هادوم يربحوا غير في العيب، حنا نجوزو الشتاء والخريف هكذا هكذا، نجوزو الصيف هكذا، نجوزو الله الله هكذا هكذا، نجوزو الخريف والشتاء. حلوناتي فازو toujours la cuisine. خلاص العطلة وخلاص ودني لا ميزو. يلا دوك نزيد ندير هذا ونفرشوه كيف كيف. المهم نوجد لهم كلش وتشوفوا كيفاش نوجد البطاطا ونقطعها. دوك راني نتمنى ما يلحقوش. دوك بت معاهم قلت لهم خلوني نوجد لكم شوية بعد نروحو نقضوا. الستوته هي في اليكونت، وحنا عندنا هنا ال boucher هنا. قالت لي نجيب لك اللحم، قلت لها ما تجيبيليش parce que الستوته لو كان تروح تشري لي نصيره اللحم اقسم بالله ما تشد عليا الدراهم. صافي قادرة تجيبها، ما حبيتش. انت حنا بالطبطيبات، واحد ما طبطب وليدي، واحد ما حيجينا. اختي نصيره لو كان تروح تشري لي اللحم عند ال boucher وراسي ما تخلص، ما تحبش تقول لي شحال، والله ما نديرها. صافي دوك كي تجي نروحو نشرو. ماما This all your cooking. شتو دوك يديا اليوم كاع توم، وانا عم بالك عندي هذيك اللي هكذا نسيت ما جبت وحده. شكون؟ اقسم بالله غير هبلتي ما غير مع خياتي حنونتي. برد قلبك ما كان حتى واحد. لو كان ما قلت له ما حليتش الباب ما يبرد قلبه. هو صاموانين الدور، صاموانين الدور. لا لا اختي انا نقلي، ما عندناش حنا سردين في ال four، ما ناكلوش اختي. ما تجيش تبدلي لنا الريجيم تاعكم كيما البوراك في ال four، هذيك عاوني بها l'estomac اختي. تفيسو كل حاجة ديروها، وكي جات في الماكلة زعما حبه بوراك ولا مقلية راح تبدل لك بركة وتشيكي تعودني. من وقتاش السردين ولا يندار في ال four؟ هيا روحي انت حكايتك وروحي في هاد الشيكه زعما تحبوا تتحلبوا. نتوما اللي قتلكم الزخ والفوخ ونديب على راسكم. مكسرات اليدين باش تنحي هذيك المرميده تاع القليان وكاع زعما ترمو تجدو في ال four وزعما la taille parce que مكسرات اليدين. من وقت السردين ولا يتحط في ال four؟ ايوا اختي كاين الشر يا ربي. البنات هادو خلاص خرجوا على رحمه ربي، c'est bon خلاص رحتو فيها. كي ولا دوك السردين يتحط في ال four واش قعد؟ تمسخير تبهليل نلعبوها حنا نشوارين. ماشي تلعبي. انا ما تلعبوش معايا كاع، انا التمهبيل تاعكم كاع ما نحبوش. خدي حكايتك وروحي. دوكا بالك نخليها ديرو شطيطحه، هذيك اللي قالت لي نديرها شطيطحه نديرها لك شطيطحه حمراء، بالك نديرها لها، بالك نقول نخلي لها حبيبات. مازال هند قديم، انتي مازال معليش هند القديمة ومحلبه عليك اختي، هند القديم في الماكلة معليش، تعودتك تلحقيني في الماركة ولا المعلمة في هاد السوشيال ميديا كاع في الماركة هي انا. جيبي المخيره قول لها في الماركة لا تكسبوش عندي، مستحيل. انتي مريضه هند القديمة، انا هند القديمة معليش في الماكلة كاين عفايس هادوما، بصح ما في الماكلة وهاربه الدنيا كاع الكور ما يدوهاليش. انا الكور عطاوني رايهم في الماكلة، وري لي كاش وحده عطاها رايو في الماكلة كاوري. انا خرجت من l'école تاع غوردون رامزي حنونتي وخدمت ال staff تاعو، et pourtant كنت stage تاع l'hygiène ودرت لهم les sandwichs وكاع القوجه تاع conférence كانوا دايرين، نخلعوا كيهبط وعطاو رايهم. هند القديمة في الحياة اللي راكو فيها نتوما معليش، في التشبريك اللي راكو فيه معليش، في الخلعة اللي راكو فيه ارواح ايا معليش ارواح. غسلتي يدي قبل ما تمسي السردين، روحي نوكل عليك ربي. يديا كانوا ينقوا في يديا البعبوشه كانوا ينقوا في الثوم قبل ما نقي باش ما ندير قبل ما نفاصي السردين. يعزيك على حلايسك ان شاء الله، لا انت بني ادم. يا انكسرت لي يدين اللي ما داتها في الطياب ما داتها في النقع. انتي جاية تحوسي لا غسلتي يديا يا البهلوله. هاو هبط لي كاع ال live خويا، خويا كارثة، خويا كثر مني تريسيتي، خويا مصيبة كحلة. طلعنا ربي راهم يعيطوا لي في التليفون ما يطلقونيش. المفيد ها واش وجد راهم ما خلاونيش نكمل نهضر، راهم يعيطوا لي. شتو خلا كنت نخدم عندنا هناك ماشي في restaurant، انا نهار نخدم في رزقي. وهام les salades تعودتك يا الملحسه، لالاتك تخدم في restaurant، تخدمي انت في restaurant يا المقطعة يا الغيوره يا مكسرت لي الدين يا ال jalouse. نخدم في restaurant ما فيهاش عيب خدمة restaurant. restaurant انا ديالي اختي في لندن، ودوكا داني كارياتو راه يدخل نبدو غير les recettes في الليل. restaurant خدمي فيه انتي يا الغيوره يا مكسرت لي الدنيا يا المدقدقه. اروح اغلق الطاقه، راهم يعيطوا لي ولا غير حنهبط معاكم. ها التليفون راح يطفى، اقعدوا هنا. قالت لك كنت تخدم في restaurant مكسرت لي الدين الغيوره ال jalouse. اقعدوا معايا دقيقة نخمل ونروح، ما نقدرش نخلي الدنيا هكذا. Mama, دقدقت لي الدين ال jalouse. Mama, Mama. وليدي والله راني في ريفيسي ما تعيطليش. Give me ice cream. Give me ice cream in the fridge. دوخ نعطيك. Strawberry. كسرت لي الدين المدقدقه. شي I, ولا سكتي okay. ولا نمشي. I, هاكي تخدم في ال restaurant. نمشي okay. امشي ولا امشي امشي. Okay. restaurant تاع ربي تقولها امشي. اسكت عليا، اسكت عليا قولها. اسكت عليا. اليوم عافاكم يا ربي وتقعد الشتا، يا ربي وتقعد الشتا باش نعوم في الشتا يا ربي. راني حابة ندير les aventures. شتو ما تفانيش الوقت نقشر البطاطا، ما تفانيش الوقت نقشر البطاطا. Pourquoi pourquoi ما تفانيش الوقت نقشر البطاطا؟ Pourquoi فازو معليش والله غير ما يعيطولي. معليش دوك كي تجي نصيرة تهيج معايا يا خا. Pourquoi راسي ماما نخليك، pourquoi راني اجا، pourquoi هكذا الناس يجوكم الناس كبروا بيهم، ماشي طوحوا تمسخروا جوج فخات تاع دجاج طيبوا بيهم بلا. هيا تيمو طفي الضو، طفي كلش. رفد دوزانك، تشري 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 اجري كاسكيطه تاعك، رفد كاع دوزان اجري. ما نحملش انا الدار معفونه نهبل، وبعدا يدخلوا عباك مزيان. ما رانيش ندير هذيك العفسة تاع ما نحملش وكاع كاريت. انا واخده خافي داري تعرفي نمشيهم l'armée كي يكونوا عندي هكذا كاش ناس نكبر وندير، بصح ما نحملش désordre اقسم بالله. بصح معليش يا ما تويجوز اختي، يا ما تويجوز. شوفوا ال salle de bain تاعي شغل تاعنا. كيما يسمعوا فيا. تيمو جيب لي الريحة تاعي. Bring me my perfume please. Where? In my room. Yes please. هاكي تناقضي في روحك. صفحة طبخ واش تحبي تلقاي فيها؟ Always put in your teeth, Mama. Why? Because this is so I'm not sleeping وليدي، ماهوش يشوف، ماشي ما في يدخل معايا الصح، قال لي علاش تغسلي في سنانك؟ No, you're not sleeping. You said I Where we always. going خو؟ Where are we going? Grandma, your mom and my cousin, My cousin, my mom. My cousin's house. Go. What a boy toys. Are you on this one? كنت لابسه جبيبتي هذه، جابتها لي نصيره، لازم نحطها تغسل. يلا نهبط غير هكذا، غير بالتليفون. جيب، روح ارفد les jouets، حق الله ما انا خارجين هكذا. روح ارفد les jouets والبس كاسكيتك. تهلاو في روحكم. يلا هجري، ارفد كاع les jouets. جي تخليني انا الدنيا مهرسه. اجري اجري، déjà قلت لك ما كاش اللعب في الدار وتلعب انت، متخاف. تهلاو في روحكم. هيا هيا وليدي. Is Daddy here? Yeah. تهلاو في روحكم. وينك يا حبيبتي؟ هانكني في اسبانيا. لا لا لا، يلا وليدي.